حنا ما فاهمينش، انما انا بان ما فاهمينش، انت فهمتي. يقول لي الياس ملكي ناضي ومع صافي خصنا نوضوا انا وياه، خصنا نوض. ويقول لي حمد. باقا هي وحده اخرى، باقا هاد ال beef باقي غيجي من ورا شي 5 سنين ولا 7 سنين غيجي. هاد الحلاوة عجبتني. وانا نقول لي قرب، ويقول لي حول، ويقول لي انت ماشي حول، نقول لي انت، ونطلعوا انا وناشط. نقول لك حتى بزاز طايحين مكمشين بحال هكا، ضاحكين هنا مع بعضياتنا. اين انا الياس ملكي كيبقى ولد عائلة الناس والقلب ابيض، انا كنحب. عادل الميلودي ولد الناس ولد عائلة والقلب الابيض، وانا كنحبو. داك السيد هذا هو ال vrai، وما عندي، شوف، وما عندي حتى شي واحد الحق يهضر ملي يكون انا كنهضر مع الياس الملكي وغنتعبان لك. انت ما تخافش عادل، خليني هذوك ما تخافش، ما تخافش، ما تخافش اصاحبي، ما تخافش من هذوك. نتوما غير الصلاص، انا كنقول لكم كاملين كاع اللي كتهضر كتنوضوا كتنقزوا، ما عندكمش الحق تهضروا. انا الياس الملكي وانتم مالكم؟ انا السيد هنا ضاحكين ناشطين، لاش داخلين معنا؟ انا باغي نطلعوها، انتم مالكم؟ صافي سيروا، هذا ما تقولوش سير عند الياس الملكي، قولوا لي لا خليني، انا كيعجبني الحال نضحك، لا انا كيعجبني ذاك السيد، انا كيعجبني. الله يحفظك اخويا عادل، ستارك فنان وعظيم. سير الله يسهل لك، الله يسهل لك وراك عزيز، والله يخلي لك العائلة والله يخلي لك الوليدات. حتى انا. دريوش دريوش وجهو بحال الحمار ضحك. لا والله وكنت زين نضحك معاه باش كنبين راني ماشي حاقد، راه هادشي راه ماشي حقد، والله العظيم لا حكرتو فيه. انت الياس الملكي خصني نجرو عندي حيت غندير واحد الفريق. صحيبي اسمع، صحيبي راه خويا نصوني لي دار. ديال كرة القدم، حتى انا غندير فرقة ديال كرة القدم. ما درتي حتى فرقه، وراك اللي يغني وكتغنيها بوحدك، هاز ميكرو راسك، ما درتيش حتى فرقه موسيقية وراك بقى كدير فرقه. اجي ودير فرقه، هي صافي كلشي نوض يولي يدير فرقه. مالي ما ندير فرقه. مشي على خطأ ديال الملكي. عجبني داك السيد ديالو، غنمشي معاه. مرحبا اخويا عادل، مرحبا اخويا عادل. وغنمشي عنده. مرحبا. غنستريمر معاه وغنجلس معاه ونقول له وريني كيفاش درتي باش ندير حتى انا. نديرو قهوه، نديرو قهوة غنفهمك. انا عندي رزقه، عندي كلشي، شنو خصني؟ ما خصني حتى شي حاجة، خصني غير فريق ديال الدراري يكون عندي ديال كره القدم في الجنس. واش هاد اللقطة اللي خرجتني قالها بطريقة على القادوس. ومالك مع اليسا غادي؟ كيفاش اليسا؟ شكون اليسا؟ اليسا المغني. هو الياس الملك، انا ميلوده هو اليسا عادي، داكشي راه ماشي شي حاجة. ميلودا ما تسميتيش. راك بوقرن، راك بوقرن، انت ما كتسنى transfert، ماك مقريفي عادل، هذا راه غيلصق فيك القمل ولا غيلصق فيك شي حاجه. شو غتريكو اللي لابس كيدير لابس طلميط، تعرف عادل ما من دوز، حتى راه غنعاودو نشبكو، عرف ما من دوز تا كدوز تا دايز، تعرف ما من تا شو ما من دايز، واحد وجهو بحال رونالدينيو في برويت، تعرف ما من كدوز عادل، عرف ما من كدوز، تا شو انا كيفاش واعر، شو كيفاش واعر انا. زليا مع زلاتان ابراهيموفيتش الشبيه ديالو هذاك المصري. يقول قلت لا هو انا علاش سميتو اليسا؟ قال لي هو ميلوده، قال لي اليسا عادي. باقيك تعاود فيها عادل، انا نزيدك واحدة اخرى عادلة. هو اليسا وانا ميلوده. 2-1، انا اليسا وانت ميلودو عادل. كنشوف هادشي راه كيبقى غير في نطاق والله تعزيز عليا عادل، اقسم بالله غنجيبو غني لينا ان شاء الله فاش غنطلعوا، والله حتى غيكون حاضر يغني لينا، ها يغني لنا الاغنية ديال والو والو والو. غنجيب غص لاسين وغنجيب منال، غنجيب عادل الميلودي ومنال، وغنطلع هذيك les plats بوجو الزرق الابيض، الزرق الابيض الكحل، غنجيب منال وعادل الميلودي، ولكن عادل الميلودي غنجيبو غدا، منال غنجيبها النهار الاول، ما يتلاقاوش. نطلعوا على بعضياتنا. معليش عادل، معليش عادل الميلودي، حنا راه خوت وكنبقاو خوت اصاحبي، ولا خاصك شي حاجة صاحبي راه حنا خوت. والو ال réaction تقاداو، ما بقى لا réaction لا والو صاحبي، راه حنا خوت. صاحبي حيد هاد ال live الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين اللي فينا يكفينا، راه بنادم دين دار واحد دمو، راه 30% راه داخل كيتفرجها من جوجل، راه ما نديرش في application تيزيد علينا بهاد ال live. راه طلعتي 1000 تما راه غنضيعني انا في 1000، راه مضيعني في 100 درهم. راه ضياع هذا. سير الله يسالك، ماشي مشكل. سير الا كنتي غتربح شي حاجه، الا كنتي كتربح شي حاجة من يوتيوب ماشي مشكل، ولكن الا كنتي ما تربح والو، خلي خوك اصاحبي، خلي خوك باش يسير الفرقة اصاحبي، خلي باش نطلعوا اصاحبي. وراه غندير لكم واحد الصينية باش تعاونوا مع الفرقه، راه غنحط لكم واحد ال RIB، هادشي راه قانوني، راه فروق عالمية وكديروا، راه غنحط لكم واحد ال RIB ديال انتر ميامي ولوحوا لينا الدراري شي 300 مليون ولا 400 مليون، صافي راه هادشي اللي كاين. وغنبدا نبيع شي حوايج، شي تراث ديالي غنبدا نبيعهم، حيت صافي راه حزقت، فلوس ما بقاتش. حيدان، ما الحيدان مات.